أعلى. أعلى شوي. عليها شوي يا زلمة. أيوة هي. شو هي اللي صرعتونا فيها يا ولو؟ عم نعمل بقعة. يا خيي بقعة أشو؟ بقعة صوت. يعني صار عندنا بقعة صوت؟ أيوة. والله للكيف يا بو. سلسلة بقعة صوت بعنوان أخوي فرضاعة، من تمثيل محمد حلاق، علاء الشيخ، حيان الأحمد، صلاح العبد، جمال عبود. هالصوت العمى لك يا ضربنا هالملل دم حساب مدى القصر. كيف العالم بهالموت؟ يا سيدي سمعت انه يوم العيد لحوا وصار بيه 27 حادث. لك يا رجال عم يطيروا لك والسيارات كمان، وعم موجب الدروب والضجات والمطبات لازم يصير حوادث. هلا اتركنا قررنا على ابو كرمو. قلت لي بدك تمرق علي، ايش بدك منه؟ لك ما هو بدنا نروح لعند ابو العز على الدكان. بلا بدي اشتري قاصة البيت وما معي معول، بقى باخذ من عند ابو كرمو ومنضل مسلهمين ابو العز. هيك وينه؟ شوف لي مين هالقيد عنده. لك هات مع ابو العز. والله هو في زيتو. إنه عشان بشر هي والله العظيم عالم لا تستحي يخرب اليوم سنتون. لك شباك. خذوا معي لأنه كلمة الخار بدك قتل تحكي فيها بلاد العربي. أنت ما في غير الحكي. السلام عليكم. وعليكم خير ابو كرمو، خير شباك؟ عليكم السلام. يا زلمة عالم لا تستحي ولا بتزوق. ايش في ابو عزو؟ شو ابو كرمو مين زيتو؟ ولك أنا وصلت قبل كل دقيقة وما لحقت تعرف إيش القصة، وكل ما بسأله بصير بعدي. يا زلمة أقسم بالله لا ضل حي ولا لك هلا اقعد بعرضك وحكي لك مين هيك؟ لك دكانك على الشارع وما هي كويسه العالم تسمع صوتك. اشو خير قلي. لك هلا من شوي كان عندي خيا ابو سعدو. ايه شو ابو سعدو بايش زعجك؟ ما هو ابو سعدو اللي زعجني، بس اجوا عم يقول لي من شان اليوم احضر جلسه اطلاق بين بنته وخطيبها ابن الزوره. ومين اللي بده يطلق؟ ابن الزهرة ولا بنت اخوه؟ ابن الزوره. لك لا ايوه مش عجب بده يطلق، عمل 1000 جهل حتى عطوه. حفل عرس، حفل حتى عطوه. عم تكون خطبها خطبي، ليش الطلاق؟ خلص يفضوها سيدي. لا يمكن عاقدين عقاد مو؟ ايه عارفين القول. وش قد صاروا مخطوبين؟ ابو 3 شهور. ما قلت لي شو السبب؟ عجل بده يطلق. إيه ما هو هذا انا اللي بدي طالعني من التيبه. شو هو؟ قال امبارح هيك معها على التلفون. ايه لك هلا بحساب الواحد من بيخطب بتجيب لخطيبته هاتف مشان يتسولفوا ويعلمها اصول الدين. المهم ايه شو هيك معها؟ قال سائلها وانت صغيري اشو كانوا اهلك يشربوك حليب؟ نعمص شو العلاقة؟ جايك في الحكي. قالت له كانوا يشربوني حليب نيدو. كويس. قام قال لها والله وانا اهلي كانوا يشربوني حليب نيدو، معناته نحن اثنين اخوي في رضاعه وما بصير نتجوز هيك. العامة اي والله. العمل اللي ضرب يا خيي قال لك وهو على الصحيح هيك؟ يعني على الصحيح بيكونوا صاروا اخوي في الرضاعة؟ ايه بيكونوا صاروا اخوي في الجحشني معه. يا اخي بدي اياك بعد حاجه كمان. إيه لأنه أنا قلت يعني والله ما كنت متعمد. لك في شيء ما هو طبيعي وهالعجع بتحجج. انه مبيني انه في شيء ما هو طبيعي. لك هي سيلفي سيدي بدنا نكسبنه من هالقراوي. أنا محقق الله من أول ما ردت أبو سعد ويحصل. ايه اشو معرفه مش قد دخلت علي عالم من شريعته. لك يلا نصيب وكل شيء من الله كويس. ايه اشو لك الواحد بدي يحكي. لا تقعد عندك انت تطلع جنب السمك. تعال اقعد هون. لك كمان حيطة كل تقلي. اقعد على كيس السكر يا زلمه واسمع الحكي. السلام عليكم. كم السلام. تعال انت كمان. هذيك المرة ما استحسنت تحكي، بس في لي مصيري معك من قبل ما اطلع على تركيا، عجب ما وفيتني، ناوي كمان تكلين علي كمان انت وحق النبي كل هالعالم ما تستحي. وليكني هلا جاي فيك. يزهق عود، اشو اللي؟ الزحلوان خليه يقعد، اسهرك يا رخيص. بده يوفيني. تعال هون تعال. بتعرف يا ابو الجديد؟ قل لي، انا بحبه لسعدون. يحبك العافية يا ابو العز. عجبك يا ابو العز. لانه هذاك اليوم بشرنا الاتراك بدهم يفوتوا وبده يوقف القصر في هيك يسخدوا انبسط منه. لك بعرفوا له. الجماعة صاروا معفرين. مين هون؟ الجيش التركي. على التركي على السواء. ما هو هن اللي صاروا عفرين، جماعتهم السوريين اللي طفشوا على تركيا. كيف يعني؟ الجيش التركي هو اللي صار بالاضافة للسوريين. مين هود السوريين اللي صاروا في تركيا؟ النازحين يعني؟ لا مو النازحين، القادة والعناصر شيء الجيش الحر. كمان ما فهمت. لكن ما هو في قيادات وعناصر وعالم من الجيش الحر راحوا على تركيا طفشوا من الفصائل الاسلاميه. يعني قصدك مثل جمال ومزدر وحسلي؟ ايوه
ايوه هود هني. ايه وهذا اشهر العلاقه في الجيش التركي. هود والله العليم بدهم يرجعوا يستلموا الدفة من أول وجديد، بس بقى برعاية الجيش التركي. ايه بس هيك بدهم يبينوا مثل الخوني اللي رجع ظهر الدبابة التركية. مظبوط، بس بدهم يبينوا هيك في نظر اللي طالعهم، وهن على كل حال خواني بالنسبة للي طالعهم. لكن ما هن كثير دايرين وقتها على رأيهم أو رأي غيرهم. طيب معقول يوصلوا على بلادنا هيك ما حدا يواجههم؟ هذا الحكي ما حدا بيعرفه، وعلى كل حال الله يستر. الله يستر على كل حال. بس اشو قصدك؟ قصده الله يستر ما تعلق بين الجيش التركي والفصائل الموجودين، ما هو هيك؟ هيك بلا. يلا تسمحوا لي بدكم شيء بدي امشي. لوين؟ قاعدين لسه بكير. بده يمر علي ابو حديد وبدنا نروح نسال عن واحد عم يطلب بنته. بتعرفوا هي بنته الوحيده وما بده يعطيها لمن مكان، كيف لكان؟ والله ابو حديدي بيترافق بحساب مصيري مثل الرز. استعمل في مصيريه له ما دام ما عنده غير العجين. حليات لنسيبه بده يعريش. بس صحيح مين هو؟ لانه صحيح اسالنا ان بلكي بنعرفه. كيف بيقولوا له ابن الزهره. العفة. ليك بالحرام ليك. يا لطيف. ولك هذا عرس. لا ما هو عارف. هذا زلمه كويس، بس ابقى قول لابو حديد يقول له انه كان يرضع بنته حليب جحاش، خاف يطلع اخوي في رضاعه. والله ما انا افهم عليكم، يعني شو الزلمه كويس ولا لا؟ فستق العودي. قشطة. رز بحليب. يلا اسمحوا لي، السلام عليكم. الله معه. بدي ورق يا حديد. عجبكم هلا بالحرام؟ لا والله ما هو هذا ابن الحرام. لك مين شريكي؟ ابن الحرام اللي ضحك على ابو كرمه وعمل حوله بده يفيد ديني ووفى اياها. عمي اي والله. لا كيف هيك انتهينا ونسيت. ساشا بدر تجار وبتفوتك الفايدين. الله لا يعطيك نجعة ومجحشك. لك صحيح بدي معون من عندك. كان بدنا قاز، عندك قاز ابو العز؟ هو بده القاز، انت ايش بدك؟ خلص. الله لا يوفقك انت كمان. لا قاعد تجار زلطة ليك. لا تبلشوا كمان انتوا. هذول بلاش فاتحين. الدبابة التركية، انت بلاش كنت بالفني كمان. بقعة صوت إنتاج راديو فريش 2017.